السلام عليكم. لاباس؟ بخير، نتمنى الله تكونوا مزيانين، كلشي مزيان. اليوم بغيت نهضر معكم على المشكل اللي وقع بين المغرب والجزائر. علاش هذا المشكل هذا كاين و... وعلاش الجزائر عندها هذا العداء كبير على المغرب؟ باش نفهمو مزيان السبب اللي كاين هو ان النظامين السياسيين اللي كاين في المغرب والجزائر نظامين مختلفين تماما. حيت النظام اللي كاين في الجزائر نظام كان تابع للاتحاد السوفيتي، واخا الاتحاد السوفيتي نهار ولكن بقى الاثار ديالو لحد الان. ومام روسيا عندها، واخا مبقاش نظام شيوعي، حق روسيا نتوما كتشوفو بقى في الحرب الباردة بينها وبين النظام الرأسمالي. الجزائر تابعة روسيا والاتحاد السوفيتي، والمغرب تابع للدول الغربية يعني النظام الرأسمالي. هاد الأنظمة بجوج مختلفين تماما، يعني دياغونالمون اوبوزي، ما يمكنش ابدا يتفاهموا. وهادشي علاش قبل كاع ما يخلق البوليزاريو ولا شي حاجه، بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، المهدي بن بركه كان معارض سياسي الملك الحسن الثاني الله يرحمه. ومهدي بن بركه كان انسان يساري، اللي كيقول يساري يعني تابع الاتحاد السوفيتي، وكان مدعم من طرف الجزائر. المهدي بن بركة قبل ما يموت يتغسل في باريس، كان دخل لفرنسا بجواز سفر دبلوماسي جزائري، ماشي جواز سفر مغربي. يعني هنا كيبان لكم بأنه كان موالي للنظام الجزائري. والبوليزاريو حتى هي حركة يسارية شيوعية، وهادشي علاش عندها الدعم من عند ليبيا اللي هي حتى هي يسارية، ليبيا ديال القذافي. اما ليبيا ديال دابا ما عارفينش، ولكن ما كنظنش بانها غتبقى يسارية. وهادشي علاش مصر حتى هي كانت كتدعم البوليزاريو، حيت مصر في عهد جمال عبد الناصر، جمال عبد الناصر كان انسان شيوعي يساري. وهذا هو السبب اللي خلى ان البوليزاريو كتدعمها الجزائر وليبيا. وواحد الوقيته في داك العهد حسن سميتو جمال عبد الناصر كانت كتدعمها مصر حتى هي، ودول اخرى يساريه بحال فنزويلا، بحال كوبا، بحال انغولا وسوريا والعراق. المهم كاع الدول اليساريه كلهم كيتحدوا بيناتهم. والمغرب الحلفاء ديالو هما الدول الرأسمالية. إلا شدينا في الدول العربية، الدول الرأسمالية هما مثلا بحال دابا المغرب، دول الخليج وغير ذلك. المهم الدول العربية نقدر نقسموها على ثلاث كاتيجوري، 3 كاتيجوري. الكاتيجوري الأولى هما الدول الموالية للاتحاد السوفيتي. شكون هما؟ هما اليمن، الجزائر، ليبيا، العراق، سوريا، السودان، ما نسيت حاجة. والكاتيجوري الثانية هما الدول الموالين للنظام الرأسمالي. شكون هما؟ هما المغرب، لبنان، الأردن، ودول الخليج باستثناء اليمن، دول الخليج كاملة. وكاين الكاتيجوري الثالثة هما الدول اللي هما بين وبين، يعني بين الدول اللي تابعة الاتحاد السوفيتي والدول اللي تابعة النظام الرأسمالي. شكون هما الدول؟ هما تونس، مصر، صافي، هادشي اللي كاين. دونك هاد الدول هادو اللي شدينا دابا المغرب العربي. المغرب العربي، المغرب تابع النظام الرأسمالي، الجزائر تابعة النظام الشيوعي.
واخا ما بقاتش شيوعية، ولكن الآثار ديالها وطريقة الحكم وكل شيء باقا كاينة. تونس بين وبين ليبيا في مرحلة الانتقال من النظام الشيوعي إلى النظام الرأسمالي. حنا نشوفو الله أعلم، ولكن كيخص هادشي دي جينيراسيون باش يتبدل. ها نتوما كتشوفو ليكزومبل ديال مصر، يعني جمال عبد الناصر مات بشحال هادي والنظام تقلب ولا تبع النظام الرأسمالي. بالحق باقي الآثار ديال هاد في العقلية ديال المسيرين باقا لحد الآن. يعني النظام العسكري الشيوعي باقي حاكم، هو هادشي اللي واقع مثلا بحال في مصر مع السيسي وكل شيء. يعني هادشي خصو أعوام وأعوام كثيرة، يعني 40 50 عام يمكن أكثر كاع. إلا شديتو ألمانيا، ألمانيا ملي دارت اتحاد مع دبجات مع ألمانيا الشرقية، ألمانيا الغربية والشرقية، باقي لحد الآن باقي الآثار ديال النظام الشيوعي والأفكار الشيوعية في الشعب ديال ألمانيا الشرقية. وهذا كيخلق مشكل باقي لحد الآن. كاينة عنصرية بين الألمانيين الشرقيين والغربيين لحد الآن في 2021. دونك الناس اللي كيقولها بطريقة ساذجة خص المغاربة والجزائريين يديروا اتحاد وكل شيء، هاد الناس هادو واهمين، ما عارفينش الآثار ديال الأنظمة بجوج. صعيب باش المغاربة والجزائريين يديروا اتحاد بيناتهم. علاش؟ حيت الجزائريين، ما كنهضرش دابا على الحكومات، كنهضر على الشعوب. الشعب الجزائري يعني تشبع بديك الافكار الشيوعيه والدعايه ديال الانظمه الشيوعيه، حيت الانظمه الشيوعيه معروفه كلها ديما بداك البروباغندا، ولي بروباغندا عندهم ديما كتصب في نفس الاتجاه. كتنقسم الى 3 انواع ديال البروباغندا. البروباغندا اللي كيبينوا بان ديما الانظمه الشيوعيه كتبين راسها بانها قويه عسكريا. مثلا بحال دابا العراق في عهد صدام كان كيحسب راسو هو اقوى جيش في العالم، ولا سوريا، ولا سميتو جمال عبد الناصر كان في حرب 67 اللي انهزم فيها واحد الانهزام خطير مع اسرائيل. كان التلفازه المصريه كتثبت بان غادي ياكلوا اليهود وغادي يقتلوهم وغادي يشردوهم وغادي يلوحوهم في البحر وهادي وهادي وهادي. ومنين وقعت الحرب ما داروا حتى لعبه. دونك باش نرجع للقضيه اللي قلتها، الانظمه الشيوعيه معروف عليهم هاد القضيه ديال كيبغيو ديما يبينوا راسهم بانهم قوه عسكريه. البروباغندا الثانيه هي انهم كيبينوا بانهم هما اللي كيدافعوا على الحق، وانهم هما اللي كتجيهم الغيره على الوحده العربيه، وان الانظمه الاخرين فاشلين ودايرين انبطاح للدول الغربيه وهادي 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 وهادي، والدول الغربيه كياكلوا لهم الخيرات ديالهم وانسي دو سويت. هذه بروباغندا ثانيه. الوغ كو الا شدينا الحقيقه، مثلا بحال الا شدينا الدول البتروليه العربيه، الا شدينا الدول البتروليه العربيه قسمناهم على جوج: الدول اللي تابعين اتحاد الانظمه الشيوعيه، والدول اللي تابعين الانظمه النظام الراسمالي. مثلا بحال دابا دول الخليج كتشوف بان البترول عنده اثر ايجابي على السكان وعلى الشعوب ديالهم. يعني الشعوب اللي البتروليه المواليه للنظام الراسمالي عايشه مزيان، عايشه على الرخاء وكل شيء. كتشوفها في الامارات، في قطر، في السعوديه اتسيتيرا، الكويت. اما الا شدينا الدول البتروليه التابعه للانظمه اليساريه يعني الشيوعيه، مثلا بحال دابا العراق، بحال ليبيا، بحال الجزائر، بحال سوريا، حتى سوريا عندها البترول، كتلقاها انظمه فقيره. نقدو نزيدو عليها حتى مثلا بحال دابا فنزويلا اللي ثاني اكبر مصدر ديال البترول في العالم، دوله فقيره وكتعيش المجاعه. يعني هاد البروباغندا اللي كيقولوها الانظمه الشيوعيه بان البروباغندا الثانيه يعني ان الخيرات ديال الانظمه الراسماليه كياكلوها الغرب، وانهم هما كيعرفوا يحافظوا على الخيرات ديال بلادهم، هذه بروباغندا كاذبه. هذه بروباغندا الثانيه. البروباغندا الثالثه هو انهم ديما كيقولوا بان الخطر
هاد الأنظمة الشيوعية ديما كي لونسيو ديك لا بروباغوند بأن الخطر كيجي عليهم الدول الرأسمالية وسورتو الجيران ديالهم. هادشي علاش مثلا بحال دابا السودان كان يقتل في داك دارفور ووقعوا له عقوبات. ليبيا كانت تحاربات مع تشاد وانهزمات. سوريا ديما عندها عداء مع لبنان ودخل الجيش السوري للبنان وهذا، يعني بدعوى الحماية الوغ كو ما كاين لا حماية لا والو، هما ما كيقدوش يحميو حتى راسهم. والجزائر هانتوما كتشوفوا بالنسبة ليهم أن الخطر الجزائر هو المغرب. دونك المشكل بين المغرب والجزائر ماشي مشكل ديال الصحراء ولا ماشي الصحراء، ولا واخا ما كانش الصحراء كان غيخلق مشكل اخر هكاك، حيت انظمه مختلفه وما يقدوش يتعايشوا بيناتهم، سي امبوسيبل. دونك انا اللي بغيت نوصل، الفكره اللي بغيت نوصل لعباد الله هو انهم يحيدوا من بالهم ديفينيتيفمون ديك الفكره ديال القوميه العربيه والاتحاد وكل شيء. اصلا المغرب الى جدينا التاريخ ديالو من غير 300 عام الاولى اللي فين كان المغرب تابع للخلافه الامويه، المغرب ابخي كان دوله قائمه بنفسها مستقله عن الدول العربيه. يعني كانت الامبراطوريه المغربيه يا اما المرابطين يا اما الموحدين المارينيين السعديين وحتى والعلويين وحتى الامبراطوريه العثمانيه ما عمرها ما قدات تدخل المغرب. يعني المغرب كان ديما دوله مستقله وكان عايش برخاء وعنده استقلاليه في السياده ديالو وكل شيء. يعني حنا ما محتاجينش لهذه القوميه العربيه والاتحاد العربي وما جاور ذلك. والتاريخ كيبين هذا الشيء هذا. يعني يسوفي باش ترجعوا التاريخ وتعرفوا بان ما عمره ما كان اتحاد ديال الدول، المغرب عمره ما كان متحد مع الدول العربيه. بالنسبه دونك هذه القوميه العربيه فكره جديده. شكون اللي اسسها جمال عبد الناصر. علاش؟ اون فيت كاين واحد التنافس شديد بزاف الناس ما كيعرفوش بين مصر والسعوديه. هذا التنافس على شكون اللي غتكون عنده الرياده، يعني هو الزعيم ديال الدول العربيه. مصر كتعتمد على القوميه العربيه وكتقول انها اكبر دوله عربيه في بين الدول العربيه، دونك انها نكون هي الشاف. يعني باش باش تكرس الزعامه ديالها كتنشر ديك الافكار ديال القوميه العربيه. والسعوديه باش تكرس الزعامه ديالها كتعتمد على الاسلام، كتقول لك انا عندي مكه المكرمه والاراضي المقدسه وهذا. دونك باش نولي زعيمه ديال الدول العربيه الاسلام من عندي جا. دونك على هادشي كنشوفوهم عندهم قنوات بزاف ديال الدين و انسي دو سويت وكل شيء باش العرب كاملين يوليو تابعين داك العلماء ديال السعوديه هما ياثروا على المسلمين خارج في الوطن العربي. ولكن هادشي ماشي مصلحه المغرب، لا السعوديه يكون تابع للسعوديه لا يكون تابع لمصر. المغرب مصلحته هو يخدم على راسو وما يديها حتى في حاجه. يعني يتعامل مع العرب ويتعامل مع الافارقه ويتعامل مع الاوروبيين بلا ما يدخل في هذه المعمعه ديال القوميه العربيه والاتحاد والتقريب. واحد يشوف مصلحته. المغرب خصو يدير بحال تركيا. دونك هاد الافكار ديال القوميه العربيه والاتحاد العربي وداكشي بلا ولا ميم اتحاد المغرب العربي بلا ما نبقى يكذب على راسو ما كاينش هادشي وما عمره ما يكون. بدا اتحاد المغرب العربي سي امبوسيبل، مستحيل باش يكون. دونك بنادم زعما يتراجع على هاد الفكره هادي بلا ما يبقى يحلم ولا شي حاجه. تقدر تسافر لمصر، تقدر تسافر للجزائر، تقدر تسافر لشي دوله اخرى، نقدو نديرو التجاره بيناتنا الى هكا. ولكن باش تقولوا اتحاد راه ما يمكنش اتحاد، سي امبوسيبل باش يكون اتحاد. لقاش اتحاد كيخص يكون نفس النظام السياسي. النظام السياسي ما كاينش. هذوك الجزائريين كيفكروا شكل وحنا كنفكروا شكل. هما عايشين بالبروباغندا والاكاذيب
حنايا ما الأنظمة الرأسمالية ما فيهمش داك لي بروباغوند والأكاذيب وكل شيء، هما هكاك، هما هاك الطبيعة ديال الأنظمة الشيوعية هكا دايرة. دونك باش نرجع لو سوجي، بوغ ريزومي لو سوجي، هو أن لو فغي بروبليم بين المغرب والجزائر ماشي هو البوليزاريو ولا الصحراء ولا شي حاجة أخرى. لو فغي بروبليم سي كو y a une grosse différence بين لو ريجيم ماروكان et لو ريجيم الجيريان. و لي ريجيم كومونيست اكس بلوك سوفيتيك هادوك ديما كيكونوا عندهم واحد العدوان كبير، واحد الكراهية كبيرة الأنظمة العربية اللي تابعة الأنظمة الرأسمالية. والسلام عليكم وشكرا، بارك الله فيكم.